السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير ويبارك فيكم، وفقنا الله وياكم يا حبي الله. ما بعد حبنا نفيد بأمر يعني نشوف يعني العموم اللي ما رحم ربي، يعني يجهد طيره كل يوم بحمام قوي، يعني كل يوم يهد حمام يعني، والحمام يلحق الطير واغلبهن فروخ، يعني فروخ شياهين ولا جرات تبوع ولا جرات شياهين ولا ايا كان فروخ. ف كل يوم يجهدون الطير اجهاد، وهذا ترى من اللي يسبب للطير يعني ممكن يمنع منع قوي، يعني احتمال كبير يحوشه منع. وممكن تقول ايش في طيري الظاهر انه صنيع او انه شغله او انه يعني دايم لا طار الطيار، يعني حيل شفت الطياره قوي حيل والقوي رب العالمين. انصحك انا ثاني يوم او انك جهدت الطير كم يوم مهدات قويه، ثاني يوم لوح له ملواح او هد له حمام يعني زينه، لو انه يصيدها بسرعه ترى ما يضر الطير. لو تريحه يوم ما يطير نهائيا، عني انا اقول لك اياها والله باذن الله تعالى بعينه، ما يضره ولا شيء ولا يسبب اي نقص من لياقته، شرط تهده باذن الله يلحق ويصيد. ولكن انا انصحكم نصيحه، الطيور لا تجهدون، يعني كثير من الاخوان يعني يقول لي طيري مرات يصير ثقيل، بعض المهدات يصير ثقيل الطير، جلده جلد انت لا عبه لعب. مهدات كل يوم قاعد تهده مهدات قويه اكيد انه ما بيلحق. طير جاري حاله، بعض الطيور ترى جاري حالها، بعضها غشيم ويملأ حاله، خاصة فروخ يعني يكون غشيم. ترى فرخ بعض الناس يقول يعني الفرخ هذا عادي والله يطير طيار، لا ادري انه يطير طيار، ولكن الوضع ما فيه. انا اطبع الطير على شيء مضبوط، ما طبع على فلاس ولا طبع على شيء يعني اجهد الطير فوق حقه. الاغلبيه اشوف اهم شيء عنده يعني الهدد والونسه، وهذا صحيح نستانس حنا باذن الله، ولكن لا تضحي بطيرك. ممكن يكون عندك وقت هدد ولا يكون عندك وقت بقناص ولا شيء، ولا طير مملوع لا قدر الله وقاعد على وكره تعلفه على وكره. فنصيحه انصحكم نصيحه، داروا طيوركم، عسى الله يبارك لكم ويحفظكم ويحفظكم يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.